لا لا. انا بترجاك، نحيلي البطاقة الحمراء، انا بترجاك. سي سؤال جيم جاوب. اه. ما حكمش هذا. يا بدا 1 9 9 9 9. شكلك انت رياضي متعصب. اه، مانيش متعصب، الحمد لله يا رب. كيف رايك بالنسبة للمنتخب الجزائري؟ غدا ان شاء الله مع المنتخب الاماراتي، منتخب الامارات منتخب قوي، نتمنى التوفيق ان شاء الله لكلتا المنتخبين، نتمنى الخير ان شاء الله لكلتا المنتخبين، وان شاء الله بعنوان نايضه نايضه للمنتخب الجزائري. نتمنى لهم الخير المنتخب الجزائري، بما انه انا جزائري bien sûr، ولا نتمنى الحظ الاعلى للمنتخب الجزائري. ايوه، المنتخب الجزائري ماكو يعني الامارات اكيد راح يصعد. منتخب الجزائر منتخب ضعيف، يعني منتخب لاعبين يعني كلهم ضعيفين، ما عندهم يعني استعداد كرة قدم. شو رايك؟ احنا انا شو رايي الهضرة؟ يروح يلعب الكرة هذا اخويا، وش بيك؟ استعداد كرة قدم ما عندهم. بعافر. اي، ما عندهم استعداد كرة قدم. كرة خير. اكيد الامارات يعني بكره يعني المباراة مالت الجزائر اكيد طايحين. هو الهضره احنا عندنا مثل، ابائنا وجدودنا، احنا toujours نمشيو بهذا العقيده، الهضرة في ال terrain، هي يقول لك الهضرة في الملعب. في الملعب، والملعب يعني بينت الجزائر منتخب ضعيف اكيد. خلاص، منتخب انت bye bye. هي الهضره راهي باطل الهضره. bye bye على المطار، وها هي راح تخسرون. اخونا الاماراتي. انا مش اماراتي، انا مش اماراتي، لكن الشيء اللي قاعد نشوفه بالواقع المنتخب الجزائري في امام الامارات bye bye على المطار، هذه هي. اتحداك. افضل لاعب جزائري حاليا؟ كل الجزائريين لاعبين، بسم الله ما شاء الله. لاعبين اصلا ما بيهم ولا لاعب. شكلك منت رياضي. ها؟ انت شكلك منت رياضي. رياضي ولا مش رياضي، ما عندهم لاعب، حتى مش رياضي يناظرهم ما عندهم لاعب. 11 لاعب وجمهور 12. احنا في الجزائر نهضروا شوية نفهموا بزاف، الهضرة بالفم، الهضرة بالفم، نبني لك قطر في عين البيضاء، والهضره بالفم، الهضرة نبني لك قطر. bye bye اكيد، ها هي ها. انت مو الانسان اللي راح تخسر، راح تغضبني والله. انا ما راح اغضبك، ليش راح اغضبك؟ انا اتحداك، انا الان اتحداك، انا الان اتحداك. الجزائر business بلا بيروات، غدوه نديرو لكم ديربي. المنتخب العراقي هداكم المباراة قبل يومين لما اعطاكم 2-0، اصلا ما يبون يلعبون. ما نعرفوش نلعبوا، غدوه تشوف. 1 زائد 1 كم يساوي؟ 10. انا اتحداك. انت ما انا اتحداك. شيء الواقع اللي قاعد يصير. انا اتحداه. سمي لي joueur من دولتك، لا سمي لي لاعب من دولتك، ما عندك.